السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ هانيين بخير، كلشي هو هذاك، اموركم هانيه. وبرت عليكم هاد الايامات الخوت، كانت عندنا الشتا. يلا اليوم الاربعاء، الحمد لله كاين البرد ولكن كاينه الشميشه. ها انتم تشوفوا الخوت، الحمد لله والشكر لله، كانت عندنا الشميشه. جيت لكم اليوم بمعلومة جديدة بالنسبة للناس اللي تيسولوني على البرازيل الاوروغواي. الناس اللي كيسولوني، خصوصا اللي كيسولوني على هذا الموضوع ديال البرازيل، كيفاش ندخلوا من البرازيل الاوروغواي. الخوت، نقول لكم واحد المعلومه، اللي بغى يمشي من المغرب للبرازيل راه ما كاين لا فيزا لا والو. هما تيقولوا غادي يديروا الفيزا ولكن باقي حتى 2025. كاينين شي ناس سمعوها في شهر 8 ديال 2024 وما طبقوهاش. شي ناس اخرين، شي دراري صحابي، قالوا لي حتى شهر 1 ديال 2025. المهم، اللي جامع شي رزق وباغي يطلع لامريكا اللاتينيه، ما كندويش على الناس كاملين، الله يسهل على كل واحد لا في بلادو ولا في بلادات الناس. اللي مكتب لك شي رزق راه غياتيك به الله. هادشي اللي كاين الخوت. اللي بغى يطلع للبرازيل، ما حتى ما كاينش الفيزا، راه يمكن لك تدخل من البرازيل لاوروغواي. كاينه la migration في الدخلة ديال معاهم، في الحدود ديالهم الاوروغواي، الحدود ديال البرازيل. ملي كتمشي للبرازيل، من تمايا كتمشي للحدود على الاوروغواي، كاينه واحد ال parque، غير واحد الجرده. هادشي اللي كنقول لكم. هاد المعلومات بالنسبة للدري صاحبي، راه كاين دابا في الشيلي وضارب تما في الاوروغواي وخدام في الاوروغواي، يعني معلومة صحيحه. هو دار هادشي، هو اللي عاود لي هادشي كامل، وانا قلت راه غنقولوا للدراري اللي بالنسبة اللي مهتمين بالبرازيل والاوروغواي. هادشي تا هو اللي دار، مشى دخل من البرازيل، دخل الاوروغواي حارق. هي راه ما تدخل لا حارق لا، ولكن واحد الجريدة ولا شي حاجة بحال هكا، واحد ال parque غير كتقطع عادي، ماشي مشكل، وماشي غادي تبقى في حارق في البلاد. كتمشي عند ال migration، كتمشي كتقول لهم انا بغيت ندخل الاوروغواي، جيت من المغرب جيت للبرازيل. هذا ما بقاوش يسولوك انت كاع من جيتي ولا. انا جيت دخلت من البرازيل، دخلت من البرازيل. المهم راه عندك passeport ديالك، عندك وريقاتك باش مشيتي للبرازيل. المهم تيحكروش في داكشي بزاف. راني جيت دخلت من البرازيل، دخلت للاوروغواي، بغيت نخدم، بغيت نقلب على راسي. ال migration تيعمروا لك واحد الورقه، تيعمروك واحد الورقه، ماشي مشكل، عادي، فهمتيني؟ كيعمروك ديك الورقه، خص يكون ضروري عندك فلوس. قال لي الدري ركبت بشي 25 دولار بحال هكا، شي 250 درهم مغربية بحال هكا. خاصك تركب من الحدود ديال البرازيل حتى العاصمة عندهم، حتى العاصمة ديال الاوروغواي، فاش 8 السوايع بحال هكاك، 250 درهم. من تما كيعمروا لك هما واحد الورقة ديال ال migration، كتمشي للعاصمه، العاصمة ديال الاوروغواي. من تما كتمشي كتعمر ال trámite ديالك، الوراق ديالك، باش يخرجوا لك la carte، بحال la carte ديال عندي ديال الشيلي. هنا الوراق ديال الشيلي صعاب، اما الاوروغواي راه قال لي الدري خرجت لي la carte. كدير هاد الشيء كامل كديرو في شهر، في شهر كيخرجوا لك، خرجوا ليه la carte ديال الاوروغواي، خرجوا ليه فيها عامين، عامين تقدر تخدم بها، تعالج بها، تخدم بها ب contrat، كتولي بحالك بحال الاوروغوانيين، بحالك بحالك بحالهم، فهمتينا الخوت؟ بحالك بحالهم، عندك la carte nationale ديالهم فيها مده عامين. وهادشي اللي كاين الخوت. قال لي راه الدخلة تمايا راه ساهله، يمكن لك تدخل، ما كيحكروا معاك ما حتى شي حاجه. ولا خرجوا لك هذيك ال carnet، هذيك سميتو la carte ديال الاوروغواي، راه يمكن لك ترجع بها للبرازيل، فهمتيني؟ ولكن تدخل الشيلي شوية كاين فيها تعقيدات. هو راه كاين دابا هنا في الشيلي ولكن داخل حارق. المشكلة الا دخلتي للشيلي حارق راه صعيب باش تطلع الاوراق، واخا تضرب هنا مده 3 سنين وربع سنين وحتى ل5 سنين الخوت، وعمرك ما تقدر تخدم ب contrat، contrat ديال الخدمه. علاش الخوت؟ حيت ديما تيبقاو يسولوك على كيفاش دخلتي. دخلتي من الميناء، من طريق البحر، جيتي بالطياره، عطينا الورقة باش دخلتي، عطينا الطبعة ديال ال passeport، عطينا la carte ديال الشيلي الا بغيتي تخدم ب contrat. الشيلي صعيبه، صعيبة بزاف. اما تدخل من البرازيل الاوروغواي، فهمتيني، راه عادي. هادشي اللي قال لي، المعلومة راه داير الدري صاحبي، راه كاين دابا، هو راه من دخل، مشى من المغرب للبرازيل، بقى تما في البرازيل، من البرازيل دخل الاوروغواي، اوروغواي خرجوا لي ال carnet، خدام تما. ولكن قال لي قول للناس كاملين، قول لهم بحال هكا فاصل المعيشه، المعيشة في الاوروغواي راه غالية غالية الخوت بزاف، من ناحية transport، من ناحية كل شيء، من ناحية الكرا راه غالية بزاف. علاش داك الدري دخل هنايا للشيلي؟ حيت الشيلي كتعتبر هي الاولانية في امريكا اللاتينية وهي اللي احسن منهم كاملين. كاع كلشي الدراري ماشي كاع الدراري، كاع نقولوا حنا المغاربة راه هما اصلا هادوك اللاتينيين كيدخلوا هنايا للشيلي باش يدبروا على راسهم، يتزوجوا ويخدموا ويبيعوا ويشريوا. كاع الفنزويليين، البيرو، كولومبيا، الاكوادور، كلشي كيدخل هنايا للشيلي باش يقلب على راسه. وهذا الشيء اللي كاين الخوت. المعلومة هذه قال لي الدري، انا بارطاجيتها معاكم. اللي بغى يطلع لامريكا اللاتينيه، اول حاجة ننصحكم بها اسبانيا، تكون بنادم عنده مهم كيتساطح في الاسبانيا، ماشي نقولوا غيدوي بها couramment. المهم الا طاح في شي ظرف خاصو يسلك راسو، ضروري بنادم يكون عنده شوية الرزق الا بغى يطلع لاي واحد لامريكا اللاتينية. راه الطيارة في اي بلاد في امريكا اللاتينية راه غالية بزاف. اي بلاد مشيتي ليها من المغرب، في اي بلاد باغي تمشي لها في امريكا اللاتينية، راه الطيارة كتلقاها فوق المليون، حيت بعيدة بزاف الخوت. وهادشي اللي كاين. اللي عنده شي تساؤل مرحبا به، يدخل عندي الفيسبوك ديالي سميتو عصام هادي، من الانستغرام عصام هادي، من التيك توك ديالي ساميكاس واحد. الله يسهل عليكم الخوت جميعا والله يعاونكم. وهادشي اللي كاين في هاد الفيديو الخوت، تهلاو.